السلام عليكم mes élèves, j'espère que vous êtes ça va. Donc الفيديو اللي وعدتكم به ديال لي 7 كا تفخي لي 7 كا ديال لو طرافاي دو بوا اللي كاينين في لو كور دو طرافاي. تفخي غادي نبداو ان شاء الله في هاد لا فيديو. داكوغ دونك كما وعدتكم غادي نديرو هاد لي 7 كا كاملين ان شاء الله. لقيتو صعوبات في كيلكو كا دونك غادي نحاولوا ان شاء الله نحيدوا هذا المشكل. دونك تبعوا معايا ان شاء الله في هاد لا فيديو وفي هاد لي سيري دي فيديو ديال لو طرافاي دو بوا. صافي نبداو على بركة الله. دونك بالنسبه للبروميير شيما سي تري فاسيل ديجا خدمناها بحالها يعني في لي فيديو ديال اللي شفتو في لا سيري بريسيدونت. داكوغ دونك عندي هنا واحد لوكور لا كيسيون. شنو هي لا كيسيون في هاد البروميير يعني بالنسبه لهاد هاد لي سات كال اللي هضرتو ليا عليهم. هاد لا كيسيون هي كالكولو طرافاي دو بوا يعني في اشاك كا كالكولو طرافاي دو بوا اشاك كا يعني في هاد لي سات فيغور اللي عندنا هنايا متفقين. دونك لو طرافاي ديال لا فورس يعني لور دو ديبلاسمون ا بي. دونك عندي هنا واحد لابي كي سو ديبلاس اونتر جوج لي بوزيسيون يعني ديبلاس عليا بواحد لا ديستونس من ا حتى ل بي. داكوغ وعندي هنا واحد لونغل الفا. داكوغ دونك هاد لا ديستونس هادي هي ال. دونك يعني خاصنا نكالكولو لو طرافاي دو بوا يعني اون فونكسيون ديال لي دوني ديال الشيما متفقين. دونك لو طرافاي دو بوا شنو غيساوي اسيدي؟ غيساوي من ا ل بي غيساوي ليا هو قلنا هو ام جي اش ولا بلس ام جي اش. هنا لوكور راه نازل متفقين. دونك بلس ام جي اش. دونك هنا غادي يبقى ليا نكالكوليو لو طرافاي ونكالكوليو لا هوتور اش. دونك هنايا لاكس او زد لاكس او زد هو هنا. دونك بروجيكسيون ديال بي عطيني هي لو بوين او هادي هي زد بي. لا بروجيكسيون ديال ا تعطيني هي زد ا. دونك لا هوتور اش اللي كنقلب عليها هي هادي. دونك اش غادي ندير راه حفظنا هادشي. هاد لا هوتور اش غندير ليه واحد ترونسلاسيون واحد الازاحه هادي هي اش. دونك اش شنو كتمثل ليا؟ كتمثل ليا المقابل. دونك غنكتبو سينوس الفا كتساوي ليا هي اش متفقين هي المقابل سور ليبوتينوس الوتر اللي هو ا بي ولا ال سور ا بي ولا سور ال. امبليك ان هادي كتساوي هي ال سينوس الفا. دونك اش يتيغال هي ال سينوس الفا. دونك لو طرافاي دو بوا يساوي في هاد لوكا بلس ام جي ال سينوس الفا. دونك هادي بروميير كا اي باسي. دوزيام كا شنو عندي؟ دوزيام كا دونك هنا بالنسبه لهاد لونغ اللي عندي هنا غادي نرسم الشكل. هنا الشكل تقريبا هنا هاد لونغ راه الفا هي من هنا حتى لهنا. تبقى نرسم الشكل صحيح هنايا. دونك لو دوزيام كا نرسمو هنايا. دونك عندي هنا واحد الغواط فيرتيكال. عندي هنا واحد لابي كو سو ديبلاس يعني فواحد لا تراجيكتوار لي سيركولير. دونك عندي جوج لي بوزيسيون. لا بوزيسيون الاولى هي لا بوزيسيون ا لا بوزيسيون الثانيه هي لا بوزيسيون بي. دونك لو طرافاي دو بوا ديما حنا كنحسبوا لو طرافاي دو بوا لور دو ديبلاسمون ا بي لور دو ديبلاسمون ا بي يعني من ا حتى ل بي. داكوغ دونك هنا لو طرافاي دو بوا حتى هنا غادي يكون بلس لان ا هي لا بوزيسيون هادي و بي هي لا بوزيسيون. داكوغ دونك بالنسبه لي لونغل الفا اللي كاين في هاد ليكزيرسيس لونغل الفا غادي يكون هو يعني من لا فيرتيكال من هاد لا لين فيرتيكال يعني فيغ هاد يعني هاد الغواط كي باس بار لو سونتر. داكوغ دونك هاد لا لين فيرتيكال هادي هي الفا. داكوغ و لا لين فيرتيكال ديال لونغل بيتا غادي تكون حتى هي من لا لين فيرتيكال فيغ لا دروات كي باس بار جي ابخي اللي كي باس بار يعني باس بار لاكس لو سونتر دو غرافيتي جي هنايا. داكوغ دونك كونتر هاد لا دروات. دونك هادي غتكون هي بيتا. هادي هي بيتا. دونك عندي الفا هي من هنا حتى لهنا وهادي هي بيتا. داكوغ بيتا راه عندي من هنا حتى لهنا. دونك لو طرافاي دو بوا كيساوي هو بلس ام جي اش. دونك اش غادي نحاول نجبد اش. دونك اختار اللي بغيتي سوا غادي ترسم لاكس او زد تفقد لاكس او زد. دونك غادي دير الاسقاط ديال كل بوزيسيون. زد بي هي هادي زد ا هي هادي
صافي لأن لو طرافاي دو بوا راه كيساوي او سي ام جي ديال زد ا موان زد بي إلا كان هاد لاكس او زد يعني فيغ لو هو، أو سوا تختار دي بوان مثلا نختار أن هاد لو بوان مثلا نسميه لو بوان او، متفقين. هاد لو بوان نسميه مثلا لو بوان كا، وهاد لو بوان هذا مثلا لو بوان نسميه مثلا لو بوان ال كا ال، متفقين. دونك انا بغيت نقلب على اش راه هي لا ديستونس اونتر زد ا و زد بي، غندير لها عاوتاني ازاحه. دونك غندير لها ازاحه، صافي غندير لها ازاحه ورسم هاد لي بوين، رسمهم لو ساد في الشكل. غتقول ليه فواغ لو شيما. دونك هاد لا ديستونس اش هي هاد لا ديستونس هادي هي اش. دونك اش هي كا ال. دونك عندي كا ال اللي هي اش شنو كتساوي هي دابخي لو شيما، هي لا ديستونس او ال، لا ديستونس او ال ناقص هاد الديستونس اللي بقات ليا او كا، ناقص او كا، ونحاول نجبد او ال او كا. دونك هاد او ال او كا غادي يخدموا ليا جوج لي تريونغل. المثلث الاول هو هذا، متفقين، هو هذا المثلث هذا. دونك المثلث الاول غادي نرسموه هنايا باش ما نتلفش، متفقين. تلك هاد لا ديستونس هادي هي ال، هاد الديستونس غتكون هي ال، نكونوا عاطينها ليا، داكوغ. دونك هنايا لا ديستونس هي ال توجور، وهاد هنايا عندي او ال، او ال هاد لا ديستونس هي او ال، متفقين. وهنايا عندي بي. دونك هنايا لونغل اللي عندي هنايا هو بيتا، هو بيتا. دونك خديت هاد المثلث هذا عندي فيه الضلع او ال او بي، وهاد لا ديستونس هي ال، داكوغ. غادي بيتا. غادي ناخد دابا المثلث الثاني. المثلث الثاني هو هذا دوزيام تريونغل، داكوغ. دونك دوزيام تريونغل، دونك عندي لونغل الفا، عندي هنا او كا تا هو لا ميم ديستونس ال، وعندي هاد لا ديستونس ان متفقين خاصني ضروري باش نجاوبها في ليكزيرسيس. وعندي هنا هاد لو بوين ا، متفقين. دونك عندي 3 دو تريونغل، متفقين. دونك غادي نقلب على اوكا وغادي نقلب على او ال. دونك اوكا دابخي هاد المثلث هذا تريونغل راه كتمثل ليا كوسينوس، متفقين. دونك كوسينوس الفا كيساوي اوكا، كيساوي اوكا، متفقين. دونك هادي سماوها اغ، متفقين. اغ سماوها اغ، خليوها اغ. دونك هادي سماوها اغ لوغايو، مزيان. سميناها اي نسميوها حنا اغ، ونتبعوا يعني خصنا نتبعوا ضروري يعني داكشي اللي عندنا في ليكزيرسيس اغ. دونك كوسينوس الفا، متفقين على المحاذي. دونك كوسينوس الفا كتساوي هي اوكا المحاذي على الوتر اللي هو ليبوتينوس هو اغ. دونك اوكا شنو غتعطيني؟ اوكا هي اغ كوسينوس الفا، اغ كوسينوس الفا. بالنسبه لاو ال هذه حتى هي كتمثل لي كوسينوس بيتا، كتمثل لي المحاذي. دونك غادي ندير كوسينوس. دونك اسيدي هي او ال على الوتر اللي هو اغ. دونك او ال راه كتساوي هي اغ كوسينوس بيتا. دونك دابا غادي نكتب اش قلنا هي او ال ناقص اوكا. دونك اش هي او ال هي اغ كوسينوس بيتا، هي اغ كوسينوس بيتا، داكوغ. كوسينوس بيتا ناقص اوكا هي اغ كوسينوس الفا، اغ كوسينوس الفا. دونك غادي نجي نعوض انا في لو طرافاي دي بوا. لو طرافاي دي بوا شنو يساوي ليا؟ يساوي ليا هو ام جي. هنا كتعاود ليا اغ، غادي نعمل بها هي ام جي اغ عامل ولا فاكتور كوسينوس بيتا ناقص كوسينوس الفا. دونك هذا هو لو طرافاي دو بوا في لو دوزيام كا، صافي. دونك لو طرافاي دو بوا في لو دوزيام كا. دونك لو تخوازيام كا اللي غادي نديرو، هو هاد لو كا هذا. دونك لو تخوازيام كا نيو 3. دونك عندي هنا واحد لا لين فيرتيكال، وعندي هنا بي، متفقين. عندي هنا بي. دونك تقريبا بي غادي تجي تحت من ا، دونك بي غادي تجيني تحت من ا، داكوغ. دونك هذه هي بي، بوزيسيون بي ديال لا بول، داكوغ. و لا بوزيسيون ديال ا راه غادي تكون هنايا. دونك هذه هي ا. دونك هنايا غادي نديرو لاكس او زد. اختار اما اللي عجبك، بغيتي ديرو فيغ لو با ولا فيغ لو ورا بحال بغيتي نخدمو بزد ولا دونك انا كنخدم باش نسهل عليكم هاد لي كا لانكم كتلفوا. دونك باغمي لي زيرور اللي كديرو رد البال، باغمي لي زيرور اللي كديرو راه ما كتعرفوش ترسموا الشكل. الا ما رسمتيش الشكل راه ما غاديش تجاوب على السؤال. باش تجاوب على السؤال خاصك ترسم الشكل بعدا في الوساخ ديالك
عاد باش يعني تنقلو في الوثائق ديالك باش تلقى لا ديستونس اش. ولكن راه كنلاحظ انكم الشكل كتنقلوه ديجا غلط، متفقين؟ دونك هاد لونغل، شوف بي راه لا بوزيسيون ديالها تحت من ا، داكوغ؟ دونك غادي تكون ضروري بيناتهم واحد لا هوتور، راه ماشي يعني ماشي في نفس لا هوتور، متفقين؟ دونك لونغل الفا هي اللي كاينه اونتر لا فيرتيكال وهاد لا لين هادي، وهاد بيتا هي اونتر لا فيرتيكال وهاد لا لين هادي. دونك انا اش غادي ندير؟ غنسمي الاسقاط ديال بي على هاد النقطه هي بي بريم، والاسقاط ديال ا على هاد لا فيرتيكال لا او زد هي ا بريم. اها، ونسمي هاد لا بوزيسيون هادي، هاد لو بوين هذا نسميه سي، نسميه سي، نسمي اللي عجبني. المهم الاستاذ راه رسم لي الشكل، وغادي نقول ليه هاد لو بوين سميتو ا بريم، وهاد لو بوين سميتو بي بريم، وهاد لو بوين سميتو سي. ديك الساعه صافي هو راه غادي يفهمك، غادي يفهمك علاش كتدوي. دونك لو طرافاي دو بوا يعني من ا حتى ل بي، الاسم غادي من ا حتى ل بي، متفقين؟ دونك غادي نديرو حنا، غادي نديرو ام جي. دونك انا بالي في هاد ليكزيرسيس من الاحسن نخدمو ب ام جي ديال زد بي موان زد ا، متفقين؟ من الاحسن. دونك علاش؟ لان هنا الجسم، هنايا عندي اون ديسونت، هنا عندي اون مونطي. دونك ما عليناش انايا باش نتهنى من هذا المشكل مونطي ولا ديسونت، غادي نخدم بلي زابسيس، متفقين؟ نخدم بلي زابسيس. دونك انا مادام انني قلبت لاكس او زد، يعني خاصك دير زد بي موان زد ا، كدير العكس. فاش قلبت لابسيس، فاش قلبت لاكس او زد، يعني راه كدير زد بي. فاش كيكون لاكس او زد فيغ لو هو كنديرو زد ا موان زد بي. فاش كيكون لاكس او زد فيغ لو با راه كدير زد بي موان زد ا. دونك زد بي ها هي بي بريم، هي بي بريم، هي لا ديستونس بي بريم، داكوغ؟ هي لا ديستونس او بي بريم. دونك كنبداو الحساب من او كان تا البي بريم، و او زد، و زد ا، زد ا هي هاد لو بوين هذا، هي زد ا، هادي هي زد ا، هادي هي زد بي. دونك زد ا هي من او حتى ل او ا بريم، داكوغ؟ دونك غادي ندير ان زد ا كتساوي هي او ا بريم يزيد بي. هادي ديستونس راه بوزيتيف، مادام انا قلبتو راه بوزيتيف. المهم نتا راك تهنيتي ما غادي تقولي لا بلس ام جي اش لا موان ام جي اش، لان الجسم فهاد لا بارتي الاولى يعني عندك ديسونت، هنا هاد لا بارتي الثانيه مونطي. باش تهنا نتا دير زد بي موان زد ا وقلب لاكس او زد. دونك زد بي راه كتساوي هي او حتى ل بي بريم، يعني او بي بريم. دونك انا غادي نقلب على لا ديستونس اش، لا ديستونس اش هي هادي اللي بيناتهم، هي هادي اللي بالخضر، متفقين؟ ديستونس اش هي هادي اللي بالخضر. دونك انت شنو غادي دير؟ دونك هذا ديستونس اش، شوف غادي نرسم لك الشكل عاوتاني هنايا. عندك هذه هي او، عندك هذه هي ا بريم، عندك هذه هي بي بريم، وعندك هذه هي سي. اش هي هادي، داكوغ؟ دونك كيفاش تحسب هاد اش؟ دونك اش نقدر ندير هي، تحاول تشوف هاد المثلث، عندك مثلث هنايا، المثلث الاول هو الفا، المثلث الثاني فيه لونغل بيتا. هذه هي لا ديستونس اغ، هنا اغ، متفقين؟ هذه بي هذه ا. دونك كلشي عندك، داكوغ؟ دونك اش راه كتساوي هي لا ديستونس هذه من الاولى هذه كامله، اش كتساوي لا ديستونس او بي بريم، او بي بريم ناقص اش ناقص او ا بريم ناقص او ا بريم. او بي بريم غنجبدها بهاد المثلث، تمثل ليا هي الكوسينوس، تمثل ليا الكوسينوس. او بي بريم عندك كوسينوس بيتا، خرجنا بحال الاولى. كوسينوس بيتا غادي يساوي ليا هاد المحادي، متفقين على الوتر؟ الوتر هو اغ، دونك هو او بي بريم على اغ، امبليك ان او بي بريم كيساوي هو اغ كوسينوس بيتا، تو سامبلومون. وهاد لا ميم شوز بالنسبه لهاد او ا بريم حتى هي كتمثل ليا المحادي. دونك لا ميم شوز او ا بريم راه غتساوي ليا هي اغ كوسينوس اش الفا، الفا. خرجتها بلا ميم ميثود، داكوغ؟ دونك اش كتساوي ليا هي اغ او بي بريم اغ كوسينوس الفا، اغ كوسينوس بيتا ناقص اغ كوسينوس الفا. صافي تو سامبلومون غنكتبو لو طرافاي دو بوا راه كيساوي هو ام جي اغ فاكتور ديال كوسينوس بيتا ناقص كوسينوس الفا، لا ميم شوز.
دونك نتمنى تكونوا استفدتوا في هاد لي 3 كا. ان شاء الله ندوزو ل 4 كا و 5 كا. دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. داكوغ دونك بقاو راه دير البال هاد لا سيري لي زوينه فيها هاد لي طرافاي لي سات فيها لي سات كا في لو طرافاي دو بو. الا خدمتوهم راه ما تلقاوش مشكل ابري ان شاء الله، يعني في لو طرافاي دو بو. دونك نتمنى لكم التوفيق. نتلاقاو في الفيديو الجاي. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.